السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا لوسون اللي عندكم في لا باج 192. Alors on va voir la grammaire, évaluation et consolidation. Il y a une cours unité 6 sous le thème sécurité routière et code de la route. Alors كيف ما العادة غادي نقراو التمارين الأسئلة اللي عندكم غادي نشرحوهم وغادي نجاوبوا عليهم. نبداو بالتمرين الأول. عطاوكم entoure les mots de la négation dans les phrases suivantes. Alors شنو اللي مطلوب منكم هنا؟ مطلوب منكم d'entourer. entoure. شنو هي entoure؟ entoure هي دوروا، ديروا واحد الدائرة. غادي ندوروا على الكلمات de la négation. Alors la négation dans les phrases suivantes. يعني خصكم تكونوا عارفين شنو هي entoure، شنو مطلوب منكم السؤال وشنو هي la négation. Alors كنا ديجا شفنا que la négation هي النفي. النفي يعني فاش كتقول الحاجه فيها لا، فاهمين؟ كتقول مثلا خرجت ما خرجتش، نعست ما نعستش، يعني كتعطي النفي، شي حاجه كتكون فيها شي حاجه ما دارتش، فاهمين؟ اللي مطلوب منكم هنايا هما كو فوزالي اونتوري لي مو د لا نيغاسيون، يعني غادي ندوروا على الكلمات اللي كيعبروا لي على لا نيغاسيون. الوغ هذا شي حاجه سهله، علاش؟ حيت لا نيغاسيون معروفه ليا. شنو كتكون عندي فيها؟ كتكون عندي فيها نو والفعل هنا با، ولا نو شي حاجه عاوتاني مثلا بلو ولا نو جامي. الوغ هادو غادي تكونوا عارفينهم في الدرس اللي درتو. الوغ نقراو الجمله الاولى. tu ne vas pas prendre le train. alors qu'est-ce que vous allez entourer؟ ها هي ne ou pas. on va entourer ne pas. الجمله الاولى. الجمله الثانيه عندي ces garçons n'ont jamais voyagé. alors عاوتاني on va entourer n, on va entourer jamais. Le moniteur n'a rien à dire. alors on va entourer n ou rien. فاهمين؟ ils n'ont plus fait d'erreur. alors هاهي ne عاوتاني n ou plus. هادي ne pas، هادي ne jamais، هادي ne rien، هادي ne plus، وهادي elle ne regarde ni à droite ni à gauche. alors on va entourer ni وهادني وهادني. يعني هادي كنت ديجا شرحتها لكم، قلت لكم كو مثلا كتقول ما كنشرب مثلا لا قهوه لا اتاي، جو نو بوا ني مثلا ني دو كافي ني دو تي، لا هذا لا هذا، فاهمين؟ هادني كديروها باش كيكونوا عندكم جوج ديال الاختيارات، هانتوما عندكم هنا دغوات وعندكم غوش، فاهمين؟ الوغ ندوزو دابا السؤال ولا التمرين الثاني. Alors on va répondre à la hado. Qu'est-ce qu'on va entourer? بعد ما شرحنا. alors on va entourer ne pas في الأولى. on va entourer n jamais, n rien, ne rien, ne plus, ne ni et ni. فاهمين؟ هادو هما les mots de la négation. D'abord on va voir deuxième exercice. شنو عندكم فيه؟ alors deuxième exercice. soulignez les phrases impératives. alors les phrases impératives اشنا هما؟ قلنا كو هذا كنتو درتوه في لا غرامير وكنتو درتوه حتى في لا كونجوغيزون. يعني لامبيراتيف كنا قلنا كو معروف ليا، لامبيراتيف معروف ليا شنو؟ il se conjugue qu'à 3 personnes. عندي فيه 3 personnes اللي هما tu، اللي هما nous، la personne ou vous. كنت قلت لكم كو لامبيراتيف كنعطيو فيه سوا واحد الامر، سوا نصيحه، سوا ريكومونداسيون، فاهمين؟ كتنصحوا شي واحد ولا كتامروا شي واحد ولا كتوصيو شي واحد باش يدير شي حاجه، هذا هو لامبيراتيف، فاهمين؟ وقلنا كو هاد tu و نو و vous ما كنكتبوهمش، ils ne s'écrivent pas. نعطيكم ان اكزامبل ديال ان فيرب في لامبيراتيف. مثلا غناخذوا لو فيرب regarder. الوغ هذا الا بغيت نصرفو في لامبيراتيف اش كندير؟ كنصرفو في tu، ولكن راه ما كنكتبش tu، كنجي كنكتب regarde ب e، regardant ب ons، ou regarder ب ez. فاهمين؟ لامبيراتيف كيتصرف ليا في tu وفي نو وفي فو، وهاد tu و نو و فو ما كنكتبهمش، فاهمين؟
كنحط الفعل بحال هكا. هذا هو فعل في الامبيراتيف. علاش؟ حيت فاش كنامر شي واحد مثلا ما كنقولش ليه tu regardes هادي كنهضر معاه بطريقه عاديه. مي فاش كنقول ليه regarde مثلا، فاش كتقول لكم لا ماتريس regarde devant toi، هنا كتامره كتقول لك شوف قدامك. فاهمين؟ بالنسبه لجو و il و elle، جو انا ما يمكنش لي نامر راسي ولا نوصي راسي، ما كنديرهاش. il هذه هي هو، و elle هي يعني il و elle هادو ديال الغائب. شي واحد الا كان غائب واش يمكن لكم توصيو شي واحد غائب؟ بيان سور كو نو. يمكن لكم تامروا شي واحد هو ما كاينش؟ بيان سور كو نو. الوغ il و elle ما كاينينش، و il و elle sans اس بحال il و elle avec اس. يعني هذه ديالهم وهذه هن، يعني شي واحد ما كاينش في الجمع عاوتاني. انا ما كنامروش، كنامر شي واحد فاش كنخاطبو، يعني كنامرك انت، ولا كنامر راسي والجماعه معايا الناس، ولا كنامركم نتوما. هذا هو لامبيراتيف. الوغ شنو مطلوب منكم هنا؟ مطلوب منكم دو souligner les phrases impératives. غتشوفوا لا فراز اللي في لامبيراتيف وغادي تسطروا عليها. فاهمين؟ الوغ غادي نقراو الجمله الاولى. عندكم je te conseille de ralentir. déjà عندكم هنا لو pronom personnel je te conseille de ralentir. هذه c'est pas une phrase à l'impératif، ما غاديش نسطروا عليها. عندي déjà je صافي، يعني c'est pas une phrase à l'impératif. n'aie pas peur et regarde devant toi. غتلاحظوا بلي عندي فعل ها هو سي لو فيرب avoir هنا، وعندي لو فيرب regarder هنا. واش قبل منه شي pronom؟ ما قبل منه والو. alors on va souligner la phrase B. غادي نشوفوا ces enfants sont bien attentifs. ces enfants ها يعني عندكم لو فيرب ها هو لو فيرب être، ولكن عندي هنا لو سوجي ces enfants ها هي c'est-à-dire ils sont bien attentifs. واش كنامروا هنا؟ كنقولوا لا، ما كندير لا امر لا ريكومونداسيون ولا حتى شي حاجه. alors ما غنسطرش على السي، غنشوف دي restons loin et regardons ce qui va se passer. غتلاحظوا معايا ها هو سي لو فيرب rester عندي فيه او ان اس، و regarder عندي فيه او ان اس. restons loin et regardons يعني نو rester و regarder مصرفين ليا في نو. واش كتبت هنا نو؟ ما كتبتهاش. كتبت هنا نو عاوتاني ما كتبتهاش. alors c'est une phrase impérative وغادي نسطروا عليها. فاهمين؟ غادي ندوزو دابا للتمرين الثالث ولا السؤال الثالث. اشنو نطلبوا منكم؟ réponds par des phrases négatives. réponds غادي تجاوب باجوبه ولا بجمل نيجاتيف. شنو هي نيجاتيف؟ يعني سلبيه. هنا سولوك ton frère a lu le panneau. واش خوك قرا لو بانو؟ خصك تقول ليه راه خويا ما قراش لو بانو. qu'est-ce qu'on va dire؟ il n'a pas lu le panneau. ما قراش هي il n'a pas lu. تقدروا تكتبوا soit mon frère soit il n'a pas lu. alors on va écrire il n'a pas lu وغتكملوا le panneau. فاهمين؟ il n'a pas lu le panneau. alors ne pas ديما كنمشيو كنأثروا بها الفعل. غادي نشوفوا دابا est-ce que tu dépasses toujours les camions. alors هنا سولوكم est-ce que tu dépasses toujours les camions. غتلاحظوا معايا بلي هنا ما غاديش نقدروا نديروا نو با. علاش؟ حيت عندي توجور. هنا غادي ترجعوا لا فيديو، واحد لا فيديو كنت درتها وريتكم كيفاش دوزو من اون فراز افيرماتيف لون فراز نيجاتيف. عطيتكم القواعد كاملين وهذه شنو كتولي وهذه شنو كتولي. alors رجعوا لا فيديو ديال لا غرامير وفيها لا نيغاسيون، رجعوا ليها راه فيها شرح دقيق ومبسط ديال كيفاش تخدموا هادو. alors est-ce que tu dépasses toujours les camions. وشنو غادي نقولوا؟ سولك انت واش انت tu dépasses toujours. alors غادي تقول لا je ne فين هو الفعل dépasse. alors je ne dépasse toujours. اش كتولي؟ toujours كتولي jamais. alors je ne dépasse jamais وكملوا لي كاميون. فاهمين؟ جو نو ديباس كتمشيو للفعل اللي كتاثروه، كتشدوا الفعل. الوغ ريغاردي كيكون عندكم لو فيرب كتشدوه وكديروا نو با هنا، كتاثروه كديروا نو هنا و با هنا، ولا نو هنا بلس فيرب نو بلو نو جامي نو ريان. فاهمين؟ الوغ هنا شنو درت؟ جو نو ديباس جامي ها هو لو فيرب و جو لي اونكادري. نشوفوا دابا سي عندكم il roule toujours très vite. alors شنو غنقولوا؟ il ها هو الفعل غنأطرو il ne
il ne roule toujours كتولي ليا jamais رجعوا القاعده راه غتعرفوها il ne roule jamais très vite كملوها من عندكم il ne roule jamais très vite. Ce témoin a quelque chose à dire à propos de l'accident. هاد الشاهد هذا عنده شي حاجه a quelque chose شنو كتولي ne rien عنده شي حاجه ما عنده والو. alors ce témoin a quelque chose. alors الفعل هو a كندير ne n'a rien à dire كملوا من عندكم فاهمين. ce témoin n'a rien à dire à propos de l'accident. voilà ندوزو دابا للتمرين الرابع. عطاوكم de transformer les phrases suivantes en phrases impératives. عطاوكم جمله وغادي تحولوها ل une phrase impérative. tu regardes à droite et à gauche. alors شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم que la phrase impérative ما كتكونش عندي فيها في l'impératif ما كيكونش عندي هاد tu nous et vous مفاهمين. وفي البروميير جروب les terminaisons هما e ons ez مفاهمين. يلا غادي نشوفوا دابا هادي tu regardes à droite et à gauche. اشنو اللي غادي ندير؟ غنحيد هاد tu وغنكمل الفعل regarde à droite et à gauche. ولكن regarde هاد في البريزون كندير اس وفي الامبيراتيف كندير غير او. الوغ لاحظوا معايا شنو غندير. غادي نحيد هاد tu. الوغ اتوندي باش تفهموا مزيان. تلاحظوا معايا باللي هنا كيسكو جو في فير. شنو غادي ندير؟ كنحيد هاد tu وكنخلي الفعل كما هو غير لا تيرمينيزون ديال الفيرب هي او ماشي او اس. يعني regarde à droite et à gauche. vous ne roulez pas vite. اش غندير؟ عاوتاني غنحيد vous ما خصهاش تكون عندي. واش غندير؟ ne roulez pas vite. صافي كندير ان بوين ديكسكلاماسيون نشوف عاوتاني سي nous freinons au bon moment. اش كندير؟ كنحيد عاوتاني nous وغادي ندير freinons au bon moment. فاهمين؟ نشوفوا عاوتاني دي tu ne dois pas doubler quand la ligne blanche est continue. alors هنا فين هو الفعل؟ كتقلبوا على الفعل. هاد tu ne dois pas هي ما خصكش ولكن الفعل باش غنامر هي دوبلي. فيت اتونسيون. alors اش غنديروا؟ ne double pas وغتكملوا فاهمين. alors باش كيعطيكم جمله كيقول لكم ردوها ليا الفراز امبيراتيف كتحيدوا لي برونون بيرسونيل وكدير لا تيرمينيزون. اذا نجاوبوا دابا على التمرين. tu regardes قلنا غنحيدو tu غتبقى عندي regarde avec un e regarde à droite et à gauche. كملوا الجمله. vous ne roulez pas vite غنحيدو vous واش غندير؟ ne roulez pas vite. ne roulez pas vite. عاوتاني عندكم nous freinons au bon moment غنحيد nous وغادي ندير freinons au bon moment. هنا عندي tu ne dois pas doubler quand la ligne blanche est continue. tu ne dois pas ما خصكش تدوبل ملي كيكون الخط متصل الخط متصل فاهمين. يعني شنو غنقولوا؟ ما غاديش نقولوا tu ne dois pas doubler كنمشي للفعل ديريكت لو فيرب هو دوبلي. الوغ غتقولي ne double pas فاهمين. alors ne double e pas وغتكملوا quand la ligne blanche est continue. فوالا هكا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. الا عندكم شي سؤال ولا عندكم شي حاجه ما فهمتوهاش تقدروا تخليوها لنا في لي كومونتير. الوغ جيسبر والله انكم تكونوا استفدتوا.